بالنسبة لهاي الأغنية لقيتها قبل سنين عند حدا فرنسي، هي نفسها اللي في العنوان غنتها معه. Okay، وإيش كمان، وإنه بعديها بسنين زادوا عليها كلمات عشان تكون لفيلم أنا ما حضرته. هاي الأفلام والمسلسلات اللي فيها كثير شر، okay، أنا ضدها كليا، فيها عنف لفظي، جسدي، نفسي كمان، كله أنا ضد هذا الإشي كليا. نغمات هاي الأغنية عزفها صعب بس غنائها عادي. وبالنسبة لجملة عندي مأخذ عليها، okay، اللي هي phrase من الجملة، عبارة منها اللي هي كلمتين لازم أغيرها، بحط لكم إياها أسفل الفيديو. بدي أقول لكم ليش بدي أغير العبارة من الجملة. هلا الترجمة لما يقول إنه الأشخاص الجيدين يخطئون أو بيعملوا خطيئة أو خطايا عندما لا يتكلمون عن رغباتهم، رغباتهم اللي في عقولهم أو في قلوبهم. Okay، هاي جملة خاطئة، لأنه أنا ما بتكلم عن رغباتي وبرضه لا سرقت ولا قتلت ولا زنيت. I fell to the life, fell to the life, slip out of me. Black as the night, as the night, blue as the sea. I would have done anything for you. I would have given everything, would have given everything for you. I forgive you, you know now what you have done. I forgive you, now it's time for me to move on. I forgive you, you could not see right from wrong. And I love you always in my heart. You will live on, you will live on. Good people sin when they are possessed Oh, you broke my heart, broke my heart, but it's still beating. Oh.